السلام عليكم خوتي في الفيديو جديد اللي كيتعلق بلي لونشي الماس. ان شاء الله غنطرق لاهم النقاط اللي في هذا الشابيتر. نبداو بواحد المقارنه ديال لي لونشي الكونفيرجونج مع لي لونشي الديفيرجونج، الرسم لي غولاسيون اللي بيناتهم. بالنسبه للونشي الكونفيرجونج كنشوفوا الشكل ديالها عندها دي بورد مانس، بالنسبه لونشي الديفيرجونج عندها دي بورد اي بي. الرمز اللي كنرمزو لونشي الكونفيرجونج كيبقى هو هذا هنا، كيكون واحد على شكل السهم. بالنسبه للونشي الديفيرجونج المقلوب ديالو يكون مقلوب. هنايا كنشوفو في الرسم كاينه او اف بريم كتساوي اف بريم كتسمى ديستانس فوكال ديال ليماج برينسيبال. هنايا كتكون الفوايي ايماج برينسيبال، هي فوايي لوبجي برينسيبال كتكون موجبه. بالنسبه للونشي الكونفيرجونج كتكون موجبه، بالنسبه للونشي الديفيرجونج كتكون سالبه، يعني هنا كتكون في اليسار. بالنسبه لهاد السونس اللي خدامين عليه، حيت بعض المرات في ديكزيرسيس كيكونوا دي سونس مختلفين. هذا كيتسمى لاكس برينسيبال، وكاينه الاو يعني كيمر من لينا من او. شنو باقي؟ كاينه او اف مع او اف كتسمى ديستانس برينسيبال ديال لوبجي، كتكون العكس ديال ديستانس فواي ايماج، كتكون العكس ديالها. يعني الا كانت فواي ايماج موجبه كتكون هي سالبه. هادشي اللي نقدروا نقولوا على بالنسبه المقارنه بين لونشي الكونفيرجونج ولونشي الديفيرجونج. بالنسبه للرسم هنا كنشوفوا واحد لوبجي ا بي، عندنا واحد لوبجي ا بي بغينا نديرو الصوره ديالو. بالنسبه لهاد لونشي كناخذوا على الاقل جوج ديال يعني واحد جوج ديال لي غايون، على الاقل جوج كيعطيونا واحد التقاطع كنرسمو به، كناخذوا به بي بريم وكنديروا الاسقاط على لاكس برينسيبال كيعطينا ا بريم. بالنسبه لهاد لي غايون اللي نقدروا كناخذوا الغايون اللي كيمر باراليل مع لاكس برينسيبال. تو غايون باراليل à l'axe principal émerge par le foyer principal émerge par F'، يعني اللي كيمر لينا المتوازي مع لاكس برينسيبال غي يخرج لينا من F'. تو غايون باس بار او ne dévie pas، يعني غيبقى نيشان، ما غاديش يتغير المنحى ديالو. وبالنسبه الغايون كيمر لينا من F émerge parallèlement à l'axe principal. كنجمعوا هاد لي غايون بثلاثه كنشوفوا التقاطع كيعطينا بي بريم، وكنديروا الاسقاط على لاكس برينسيبال هو ا بريم. هذا بالنسبه للونشي الكونفيرجونج. حتى لونشي الديفيرجونج كتبقى نفس الخاصيات بالنسبه لي غايون، غير هنايا كنعرفوا ان الفواي برينسيبال ايماج كتغير، كانت هنا في اليمين ولات هنا في اليسار. بالنسبه للونشي الديفيرجونج داكشي علاش كنعرفوا ان تو غايون قلنا باراليل مع لاكس برينسيبال émerge par F'، يعني par foyer image principal غي émerge. هنايا كنشوفوا هاد الغايون émerge par F'، واخا هنا كيبان فيرتويالمون مي راه كيبان الانعكاس كيمر لينا من F'. هذا هو في الرسم خاصنا نديرو بحال هكا. كتجي هنايا كتوصل باش كنعرفوا على واحد الغايون جاي باراليل غيخرج من F'، يعني هذا غيكون امتداد في F'، ومن هنا كنكملوا الغايون ديالنا. تو غايون باس بار او، هنا عندنا او باس بار او نو ديفي با، يعني غيخرج عادي. تو غايون باس بار اف ها هو جاي من هنايا باس بار اف، هاي هادي اف، يعني غيجي لينا هنا اف émerge parallèle à l'axe principal، هو يخرج باراليل. وكنشوفوا الامتداد ديالو يعني فيرتويالمون، وكنشوفوا التقاطع ديال هاد ثلاثه ديال لي غايون كتعطينا بي بريم، وتما كنديروا الاسقاط كتعطينا ا بريم، كنديروا الاسقاط على لاكس برينسيبال كتعطينا ا بريم. بالنسبه ل هادشي اللي نقدروا نقولوا بالنسبه للرسم ديال لونشي ديفيرجونج مع كونفيرجونج.
نشوفوا لي 4 كاركتيرستيك دان ايماج. هذا كيكون بعض المرات في ليكزيرسيس كيعطي يقول لك عطيني لي 4 كاركتيرستيك. الاولى هي البوزيسيون. ملي كيقول لك عطيني البوزيسيون كتمشي تحسب ليه او ا بريم، يعني كتمشي او ا بريم وتحسبها. كتحددها بلي فورميل دو كونجيغيزون حنا غنشوفوهم. بالنسبه للناتور ريال او فيرتويال، يعني ريال او فيرتويال حتى هي غنطرق ليها. بالنسبه للسونس رونفيرسي او دروات حتى هي غنطرق ليها. رونفيرسي او دروات كتكون لها عندها علاقه بلوبجي. او طاي ا بريم بي بريم كنحسبوها بالغونديسمون حتى هو غنشوفوه هو غاما. نمشيو هنايا غنطرقوا الزون ديال لوبجي ريال والزون ديال اوبجي فيرتويال. بالنسبه للسونس بلوس يعني من الغوش للدروات. الزون اوبجي ريال ديما كيكون في اليسار ديال اللونشي اللي عندنا، والزون اوبجي فيرتويال في اليمين. يعني ديما هاد العلاقه كتبقى صحيحه بالنسبه لهاد السونس من الغوش للبليس. لا تغير السونس في ليكزيرسيس حتى العلاقات غيتغير. الزون ايماج فيرتويال كتبقى على اليسار، الزون ايماج ريال على اليمين. هذه ديما هذه خصكم تعقلوا عليها مزيان. هذه بالنسبه لي زون ريال و فيرتويال. بالنسبه لي فورميل دو كونجيغيزون كاين جوج ديال لي فورميل متعلقين بلوريجين. الا كان عندنا لوريجين في او كتسمى فورميل دو ديكارت، المكتشف ديالها هو ديكارت، هي ناقص 1 على او ا زائد 1 على او ا بريم كتساوي لنا 1 على اف بريم. عندها علاقه بالغرونديسمون. الغرونديسمون هو الطاي ديال ليماج على لا طاي ديال لوبجي كتسمى الغرونديسمون. والعلاقه اللي كتربط بينهم غاما كتساوي لنا او ا بريم على او ا كتساوي لنا ا بريم بي بريم على ا بي. وهذه كيفاش نقدروا نبرهنوا عليها ديال الغرونديسمون هي هذه. عندنا هنا غناخذوا المثلث ا بي او وغناخذوا المثلث او ا بريم بي بريم وغنديروا العلاقه ديال شال. العلاقه ديال شال غتعطينا الغرونديسمون. بالنسبه الفورميل الثانيه كتعلق بلوريجين اون اف كتسمى الفورميل دو نيوتن. هي اف ا فوا اف بريم ا بريم كتساوي ناقص اف بريم او كاري. هاد لي فورميل اللي وريتكم هنا خصكم تعقلوا عليهم. ليكزيرسيس غتحتاجوهم بزاف. معظم ليكزيرسيس كيتخدموا بهاد لي فورميل. بالنسبه للغرونديسمون هنايا غتساوي لينا ناقص اف بريم ا بريم على اف بريم. حتى هي غتخدموها تبرهنوا عليها بالطاليس، يعني العلاقه ديال الطاليس مبرهنه الطاليس. هنايا هي عندنا اف بريم ا بريم او اف بريم. هاد ا بي راه كتساوي لينا او اي. غنوضع واحد النقطه هنا اي غتساوي لينا او اي وغنطبقوا المثلث او اي اف بريم مع مثلث اف بريم ا بريم بي بريم وغنلقاو ديك العلاقه. هذا فيما يخص لي فورميل دو كونجيغيزون. نشوفوا الغرونديسمون. الا كانت عندنا الغرونديسمون كبر من الزيرو كنقولوا ان لوبجي و ليماج ميم سونس، يعني لوبجي و ليماج عندهم ميم سونس. يعني الا كانت عندنا لوبجي بحال هكا فوق كتشوف فوق حتى ليماج كتشوف فوق، كانت لوبجي كتشوف تحت حتى ليماج غتشوف تحت. وبالنسبه الا كانت عندنا غاما صغر من زيرو ليماج رونفيرسي بارابور لوبجي، يعني الا كان لوبجي بحال هكا ليماج غتكون بحال هكا العكس ديالها. الا كانت عندنا الغرونديسمون كبر من 1 يعني ليماج كبر من لوبجي، كانت عندنا الغرونديسمون صغر من 1 يعني ليماج صغر من لوبجي. نمشيو نشوفوا الفيرجونس ديال لونتيل. الفيرجونس كيساوي لنا 1 على اف بريم وهو الديوبتري. هذه هي العلاقه ديالو بالنسبه ديال دو لونتيل. سي كتساوي سي 1 زائد سي 2 ناقص او فوا سي 1 فوا سي 2. هاد او هي اللي بيناتهم.